أعزائي المشاهدين في مصر وفي كل مكان، أهلا وسهلا بحضراتكم. حلقة جديدة من مدير المستشفى الرابعة عصرا، كل يوم أربع بإذن الله متواصلين مع حضراتكم. خدماتنا متواصلة مع حضراتكم، النصائح والإرشادات الطبية موجودة، الخدمات العلاجية أو الجراحية حتى برضو متاحة لحضراتكم على طول وقت البرنامج ساعة كاملة. معاكم على الهوا خالد وشاحي ومدير المستشفى. النهارده احنا هنكمل الموضوع اللي اتكلمنا فيه الاسبوع اللي فات، وكان للاسف الوقت داهمنا بسرعه وما قدرناش نتكلم في ادوات التشخيص والطرق العلاجيه المثلى لانقطاع التنفس اثناء النوم، وده كان موضوع خطير جدا جدا واتكلمنا فيه باستفاضه، ولكن الوقت ما سمحش ان احنا نكمل هذا الموضوع. لكن النهارده عندنا مفاجاه لحضراتكم. اتكلمنا في 4-5 حلقات عن الموجه الثانيه لكوفيد 19 وعن الكورونا، واتكلمنا عن انقطاع التنفس وبعض الامراض الاخرى، لكن النهارده قلنا نعمل نوع من انواع التغيير لحضراتكم ونحاول نخلي الحلقه شويه اخف من الحلقات اللي فاتت. لنا اصدقاء اعزاء علينا من مدينه الاسماعيليه، احد مدن القناه الباسله. معانا النهارده في الاستديو، شرفونا من الاسماعيليه وجولنا عشان يبقوا مع حضراتكم، ونحاول بقدر الامكان نمتع حضراتكم النهارده بالمطرب عصام عبد الحميد. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا دكتور. نورت الدنيا كلها يا استاذ عصام. ومعانا الشاعر ورجل الاعمال سيد عبد الله. الله يكرمك يا دكتور. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا دكتور. منور الدنيا كلها. احنا اتشرفنا بيك والله. ربنا يخليك. هنبتدي يا استاذ خالد بالشخير، هنبتدي بالشخير العادي وبعد كده نخش على الشخير المخيف اللي دايما بيقلقنا ليكون انقطاع التنفس اثناء النوم. نقدر نشوفه يا استاذ خالد عبال ما نبتدي نكمل كلامنا عن الطرق العلاجيه وازاي احنا نقدر نحدد احنا عندنا انهي درجه من انقطاع التنفس، وهل هي دي الخطيره اللي ممكن تجيب لنا سكته دماغيه او لا قدر الله ضغط غير منتظم او توقف لعضله القلب، وده يعني لا قدر الله. نبقى احنا حريصين جدا في كل وقتنا ان انقطاع التنفس اثناء النوم احد الامراض الخطيره. ناس كتيره بتقول لي طب انا عايز اعرف هو ده انقطاع التنفس ايه فرقه بين الشخير؟ انقطاع التنفس هو 10 ثواني في اقل، على الاقل تكون مفيش تنفس تماما اثناء النوم. ال10 ثواني ممكن يمتدوا الى دقيقه كامله، ممكن كمان يوصلوا اكتر من دقيقه، وبالتالي هو خطر داهم. خطورته كلها ان احنا ما بنعرفش نشخصه بدري، علشان احنا بنقول هو ده الشخير العادي وابقى انا نايم، لكن بصحى الصبح شكل ايه؟ بصحى الصبح مرهق، بصحى الصبح مصدع، بصحى الصبح انا مش عايز اقوم من السرير لان انا ما نمتش، ما خدتش كفايتي طول الليل من الاكسجين ومن الهواء الكافي. انا كل 5 دقائق بقوم اتقلب لان انا مش عارف انام نوم طبيعي. استاذ خالد تقدر تحط لنا فيديو عشان بس وقت الحلقه وضيوفنا نقدر نستمتع بيهم النهارده؟ اللي قدام حضراتكم ده عبارة عن شخص نايم في النوم الطبيعي بتاعه، لما بيستلقي على ظهره ادي دخول الهواء وادي خروج الهواء، الشهيق والزفير، ولكن هو العضلة اللي اللسان واللهاه بتبتدي تتدلى مع النوم والاسترخاء. بتبتدي هذه العضلة، عضلة اللسان، تنزل شوية تضيق الممرات الهوائية، وبالتالي اللهاه بتبتدي ترتجف في دخول الهواء وخروجه، وبيطلع صوت الشخير اللي حضراتكم طبعا عارفينه تماما. ولكن بعد فترة من النوم العميق بتبدأ قاعدة اللسان تتدلى أكتر وأكتر وتسد هذه الممرات الهوائية. اللي بيحصل فيها بالظبط إن المريض نفسه بيبتدي كل شوية يتقلب عشان الأكسجين اللي داخل لجسمه بيقل. المخ بيقول له اتحرك، حرك عضلاتك لانك انت كده بتتخنق وبتخنق نفسك بنفسك، فبيبتدي يقوم من النوم بتاعه. الحكايه دي بتتكرر في الساعه الواحده اكتر من 30 مره، وبالتالي هو نومه غير هادئ، نمط النوم بتاعه غير هادئ بالمره، وبالتالي هذا المريض صاحي الصبح زي ما بنقول لحضراتكم مصدع، عنده نوع من انواع الارهاق. كمان هذا المريض حياته الاجتماعيه بتختلف لانه مش مركز، كل حاجه بينساها. مفاتيح العربيه بيحطها في جيبه مره وينزل تحت الجراج يدور عليها ما يلاقيش، يطلع تاني يلاقيها جوه جيبه. هذا النوع من الانقطاع التنفس بيؤدي الى مشاكل كتيره جدا ومصايب لبعض الناس. نشوف يا استاذ خالد فيلم اخر عن انقطاع التنفس قبل ما نسمع صوت الشخير، بس عشان الساده المشاهدين يقدر يفرق انا بشخر شخير عادي ولا انا عندي انقطاع التنفس والاوبستراكتيف سليب ابنيا المخيفه اللي بتؤدي الى مشاكل ضخمه جدا وانا مش حاسس بيها.
الفيلم ده بيورينا ادي دخول الاكسجين للدم، وبالتالي نسبه الاكسجين اللي هي على اليمين دي بترتفع، وثاني اكسيد الكربون بيطلع، وبالتالي ثاني اكسيد الكربون جوه الجسم بينخفض. اللي بيحصل ان عند انسداد الممرات الهوائيه بقاعده اللسان، الاكسجين نفسه بيقل جوه الجسم، وثاني اكسيد الكربون هو اللي بيزيد، حاجه اسمها هايبر كابنيا، ودي بتاثر على المخ، لان المخ مش واصل له دم فيه اكسجين، وبالتالي المخ بيبتدي هو اللي يحرك الجسم كله ويقوم العيان من النوم بتاعه، عشان هذا المريض ما يتخنقش ويكمل حياته ويكمل نومه. ولكن لما بتتكرر هذه القصة 3-4 مرات في الساعة، وبتصل أحيانا إلى 30 مرة، يبقى ده نوم مش هادئ، يبقى هذا المريض ما خدش كفايته من النوم. اللي بتشوفوه قصادكم ده ابلكيشن ديفايس، جهاز بيتحط في الأسنان بيخلي البق مفتوح طول فترة النوم، وبالتالي في دخول وخروج الهواء بيتم بطريقة ميكانيكية، يعني هو الفك بيتحرك فوق وتحت حتى لو كانت عضلة اللسان نازلة، فده بيحسن شوية من قصة الاختناق أو انقطاع التنفس. فده أحد الوسائل العلاجية اللي هو المانديبولار ديفايس، بنحط جهاز جوه الفك بيحرك الفك اوتوماتيك. نشوف يا أستاذ خالد الفيلم اللي بعده عشان وقتنا. نشوف يا أستاذ خالد من فضلك. هنشوف بقى صوت شخير، بس أسمع صوت من فضلك لأن أنا مش سامع الصوت. اسمع الصوت يا استاذ خالد السوليه من فضلك. ايوه ده الصوت المخيف. ارجوكم السيده اللي زوجها جنبها بينام بالليل بهذا الصوت، او الزوج اللي زوجته بتنام بهذا الصوت، هذا الصوت خطير. نتمنى نراجع اقرب مستشفى، اقرب طبيب انف واذن، اقرب طبيب عام، حتى ممارس عام. التامين الصحي الشامل النهارده اصبح موجود في مدن كتيره جدا، بورسعيد والاقصر وغيرها. يراجع بس، لان هذا المرض خطير، مشكلته كلها احنا ما بنحسش بيه، وبنفاجئ بسكته دماغيه او انقطاع التنفس يؤدي الى ضغط غير مظبوط بالمره، وبعض التاثيرات على عضله القلب، تاثيرات مباشره. استاذ عصام، تفتكر زمان في الموالد، انا من الصعيد انت عارف، في الموالد كان يجي كده، انا وانا طفل يعني، كان يجي في المولد السيدي عبد الرحيم القناوي القراداتي. تمام. القراداتي ده كان يجيب قرد كده يتنطط ويقول له ايه، اعمل لنا الليل يا ميمون. تمام. وبعدين يقول له اعمل لنا عجين الفلاحه. مظبوط. واخر حاجه في الفصل بتاعه او في التمثيليه بتاعه يقول له اعمل لنا نوم العازب. اتاري العازب دايما قلقان ويتقلب يمين وشمال، متوتر. لانه قاعد وحده. فنوم العازب ده قريب قوي لنوم الراجل بتاع الاوبستراكتيف سليب ابنيا، اللي هو عنده انقطاع تنفس طول الليل، هو مش عارف يتنفس. فده قريب قوي لقصه الوردات اللي افتكرتها دلوقتي في الموالد والقصص. استاذ عصام نورتني. الله يكرمك. انا عايز قبل ما نستطرد في حديثنا انا عارف ان حضرتك اساسا يعني مش مغني او مطرب محترف، لكن هاوي قوي دي. مظبوط. وفي نفس الوقت موظف. كلمني ازاي انت يعني ايه ربطت بين الوظيفه وبين تلك الهوايه الجميله، هوايه الغنى؟ والله هو في البدايه طفل عادي، طفل صغير عادي، انا حابب الموضوع من صغري. وانا قاعد كده لوحدي ممكن اغني لوحدي. ايام الكاسيت والشرايط الكاسيت، اجيب شريط كاسيت واسجل واسمع صوتي، واقول مثلا لاختي صوتي حلو، اقول مثلا لاخويا صوته حلو. فالموضوع بقى جوايا لحد ما يعني السن زاد شويه. رحت قدمت في اصول الثقافه في اسماعيليه، وابتديت انمي الموهبه. هي مش احتراف ولا حاجه، بس انا عشان شيء انا حبه وشايف نفسي فيه يعني. وانت عارف المزيكا يعني غذاء الروح زي ما بيقولوا يعني. اكيد. فابتديت مع مرور الايام، وده يقول لي انت كويس، وده يقول لي انت كويس، وده يقول لي انت كويس. ابتديت اعمل بقى حفلات تبع الجامعه. تمام. واسافر في المحافظات. تمام. واتعرفت في اسماعيليه، بقيت اعمل افراح، وكان ليا كاست وكان ليا فرقه، ولحد ما حضرتك اتقابلنا بحضرتك في حفله من الحفلات. والحمد لله يعني. تمام. احنا اتقابلنا في حفله
كانت مؤتمر طبي في الاسماعيليه، وكان في نهايه المؤتمر قالوا لنا هنعمل لكم مفاجاه، وكان في احد الفنادق الكبرى التابعه للقوات المسلحه، وجابوا لنا الحقيقه مطرب انا يعني انبهرت بصوت الاستاذ عصام، هتسمعوه واعتقد ان شاء الله تنبهروا معايا. بس خليني ارحب بالاستاذ سيد، اهلا بيك يا دكتور. الشاعر الجميل، الله يكرمك. رجل الاعمال. لا والله ده من كتير علينا يا دكتور. العفو. الله عايز اعرف ايه قصه الشعر، احكي لي. والله يا دكتور، هو طبعا الفتره الاخيره يعني من 10 سنين تغيرت واحاسيس الناس وتعاملات الناس، فدي فجرت جوايا حاجات كتيره كان المخرج منها هو الكتابه. تمام. ده المخرج، لان انا طبعا بعمل بقطاع الملابس في الصناعه والتجاره، وبقول طول عمري بقول انا جندي وطني مقاتل في خدمه بلادي، تيسير على الناس والحمد لله رب العالمين. هي الهوايه دي، بس حضرتك قلت لك اني بخرج اللي جوايا، لاني انا متعود مصر الناس ما تبقاش اخلاقها كده وطباعها كده. احنا عشنا زمان بالرضا والقناعه والحب، الا من رحم ربي. الفتره الاخيره بقينا ناس تانية الا من رحم ربي، فكل ده خلاني المخرج حته ورقه بطلع فيها اللي انا عايزه. المخرج هو ده المخرج. حتى لكن حضرتك الشعر اللي انت يعني انا سمعته من حضرتك والساده المشاهدين هيسمعوه ان شاء الله. الله. حضرتك ليه ما ترجمتوش الى اغاني الناس تسمعها وتعيش في وجدان الناس وتعيش معاهم؟ والله الوقت بس هو مش سامح، وظروفي مش سامحه الوقت ما عنديش، لان وقت الشغل الخاص كله بياخد اكتر وقتي، فده بس يمكن متنفس بسيط، وقت بسيط جدا. طبعا لما اعمل حاجه اعملها باحتراف، انا دي ما بعملهاش باحتراف، دي بعملها حضرتك حاجه بخرج اللي جوايا بحاجه بحبها، لا اتاجر فيها، ما بشتغلش فيها، هي بس بخرج اللي جوايا. استاذ سيد السن اعتقد 50 يعني ولا قربت على 50؟ يزيد شويه. طيب انا عايز اسالك بس عشان سؤال برضو في الحلقه، حضرتك بتشخر؟ ده اكيد من ظروفي، ودي يعني الفتره الاخيره حصلت معايا مشكله. طب استاذ خالد ونبي، انا عايز اشوف بس قبل ما نستكمل حديثنا الرائع مع الفنانين والشعراء، عايز اشوف السواقه في الاوبستراكتيف سليب ابني، انقطاع التنفس اثناء النوم في السائق. ممكن نشوفها في فيديو لان ده خطر جدا، وانا دايما اقول خطوره القياده بهذا المرض، ان انا بيبقى عندي سائق ماشي في الطريق، هو واضح جدا اهو الجسم شويه مليان، في شويه بدانه، ابتدى الاوبستراكتيف سليب ابنيا تجيله اثناء القياده، ابتدى ينحرف بالسياره لولا ما سمع كلاكس عالي جدا، لولا ما رجع تاني لللاين اللي كان ماشي بيه. الحل في ده لازم اركن بسرعه، ولازم لما بركن عربيتي لازم ابقى عارف ان انا عندي مشكله، اروح اراجع بقى الطبيب زي ما قلنا، الراجل البدين ده ونص اللي في السن ده عندهم البدانه، مهم قوي قوي ان هو ياخد علاج. ده علاجه مختلف شويه، ده هيركب حاجه اسمها سي باب، اللي هو جهاز بيتركب معاه طول الليل، بيدفع الهواء بوزيتيف بريشر جوه الممرات الهوائيه، وبالتالي ما بيتعرضش لانقطاع التنفس، وبالتالي بينام كويس، بينام نوم عميق، ويصحى الصبح كويس، يقدر يكمل حياته بشكل طبيعي. ولكن اذا توقف عن استخدام السباب لمده يوم واحد، الحاله بترجع تاني، لان هي محتاجه وقت طويل قوي لغايه لما الجسم يتخلص من قصه انقطاع التنفس، عن طريق يقلل وزنه او عن طريق ان هو يبتدي يعمل جراحه لو محتاج، او ادويه معينه بتقلل شويه انسداد الممرات الهوائيه. ده الفيلم بتاع الراجل اللي بيسوق وعنده مشكلة كبيرة في القيادة وهو عنده انقطاع تنفس أثناء النوم. عايز أرجع أنا للأستاذ عصام، وعايز أتمتع بصوت الأستاذ عصام عبد الحميد مطرب الإسماعيلية والموهبة الجميلة، اللي أنا عارف كمان حاجة يمكن السادة المشاهدين يتمنوا يعرفوها، إن حضرتك بتروح، ده أنا سمعته على فكرة من ناس مش من حضرتك، بتروح أفراح ومناسبات تطوعا، واحيانا بتجيب انت الفرقه من عندك لمجرد بس تضفي الفرحه على والابتسامه على اصحاب الفرح. فيا ريت الساده المشاهدين برضو نسمع حاجه يا استاذ عصام. حاضر. احنا ممكن نقول حاجه طبعا بلدنا الحبيبه مصر الجميله،
بمناسبة ان الاستاذ سيد قال لك انا وطني وجندي، فممكن نقول حاجة دي خاصة طبعا بالملحن الكبير والمطرب الكبير الاستاذ محمد عبد المنعم حبيبي، فاحنا ممكن نقولها ويا رب تعجب السادة المشاهدين. اتفضل. يا مصر مين يقدر عليكي، ربنا اصلا حميكي، ما تشيليش الهم ابدا، اللي خلقك مش ناسيكي، اللي عقله يا مصر فكر يكسرك كان غيره اشطر، اللي يجي على بلد يخسر، انت اقوى جندي فيكي. افتحوا الجوامع وافتحوا القرآن، اسألوا الكنايس واسألوا الأذان، افتحوا الجوامع وافتحوا القرآن، اسألوا الكنايس واسألوا الأذان، اسألوا موسى واسألوا عيسى واسألوا سيدنا النبي العدنان، اسألوا تراب البلد دي وأهلها الطيبين، اسألوا حتى الدعاء في ساعة الصلاة وقولت أمين، اسألوا تراب البلد دي وأهلها الطيبين، اسألوا حتى الدعاء في ساعة الصلاة وقولت أمين، اسألوا رب العباد اللي قال في الكتاب ادخلوها آمنين، ادخلوها آمنين، ادخلوها آمنين. الله عليك. الله ميرسي، الله شكراً، الله ميرسي. الله الله يا استاذ عصام. حاجه جميله، حاجه يعني تسلم. كتر خيرك، متشكرين. يعني احساس رائع، احساس الوطنيه، احساس حب البلاد دي. الحمد لله، نعمه علينا ان الحمد احنا لله. قاعدين في مصر. الحمد الحمد لله. استاذ سيد، انا عايزك تقول لي، يعني انت دايما احب اسالك يعني انت مين يا استاذ سيد؟ انا ابن مصر اللي بحب مصر واتولدت في مصر، ومليش منصب ولا هي ليا جاه. انا اكلت من نيلها، شربت من عيشها، اتعلمت في مدارسها، اتعالجت في مستشفياتها. مصر ام الدنيا اللي ليها مش الانبياء، اللي ليها مش الرسل. مصر اللي ذكرت وزكيت في الكتب السماويه. مصر اللي ربنا سبحانه وتعالى زكاها. وده نجسده في حاجه اسمها لا تسالوني، كنت كاتبها ما تسالنيش مين، اسالني انا بحب البلد دي قد ايه. تمام تمام. ممكن يا دكتور؟ طبعا طبعا، شرف لينا، شرف. اتفضل. لا تسالوني من انت، ولكن اسالوني من وطنك، اسالوني من علمك، اسالوني عن وطني الذي يعيش فيه وجداني، اسالوني عن مصر التي تعيش في وجداني، اسألوني من علمني في مدارسها، اسألوني من عالجني من دوائها، اسألوني عن كسرة خبز في لحمي، اسألوني عن ماء النيل في جسدي، اسألوني عن وطني الذي يعيش في وجداني، اسألوني عن علم بلادي بلونه الأبيض والأحمر والأسود. لا تسألوني عن حزبي، لا تسألوني عن فكري، لا تسألوني عن منصبي، لا تسألوني عن شهاداتي، لا تسألوني عن محافظتي، لا تسألوني عن قبيلتي، لا تسألوني عن لهجتي، لا تسألوني عن لوني، ولكن اسألوني عن وطني الذي يعيش في وجداني. إنها مصر يا سادة. حفظ الله مصر. يا رب احفظ مصر، يا رب منا عليها الأمن والأمان والسلم والسلام، وربنا يحفظك يا بلادي. ربنا يخليك يا استاذ. ربنا يهديك يا حاجه جميله جميله، بسم الله ما شاء الله. ربنا يهديك يا استاذ دكتور. خالد، انا عايز ارجع تاني عشان برضو الساده المشاهدين استمتعوا شويه، ناخد شويه طب وشويه استمتاع، ناخد شويه كده فيلم. نقول لنا الاسرات في تسليم ابنيه مشاكلها ايه عند الناس، خاصه كبار السن، خاصه الناس اللي هي عندها سمنه مفرطه، خاصه الناس اللي هي عندها عادات بعضها سيء زي التدخين
الشديد، شرب الكحوليات، اخذ ادويه المنومات، كل ده بيسبب ارتخاء في عضلات الممرات الهوائيه وقاعده الفم بالذات وقاعده اللسان واللهاء، فده بيأثر اكتر على قصه البوستراكتيف سليب ابنيا او انقطاع التنفس اثناء النوم. ممكن نشوف حاجه يا استاذ خالد السوليه لو سمحت؟ جاهز؟ طيب ماشي. ممكن ناخد صوت كمان. احنا عندنا في امريكا 30 مليون مريض متشخصين بالاوبستراكتيف سليب ابنيا. مريض السكر هو اكتر مريض احنا بنخاف عليه. 24% من الرجال عندهم القصه دي، 9% من السيدات ما بين سن ال 30 وسن ال 60. الراجل اللي قدامنا ده واضح جسمه مليان شويه، واضح ان هو عنده شويه سمنه، لكن ده ريسك عليه جدا وخطر عليه جدا لان ده هيأثر على عضله القلب. 80% من الضغط الدم الغير مبرر او الغير معالج بيبقى نتيجه الاوبستراكتيف سليب ابنيا. الهارت فيلير او الفشل عضله القلب 50% من الحالات دي بتبقى اساسها انقطاع تنفس اثناء النوم، و60% من حالات السكته الدماغيه بتبقى سببها المباشر هو انقطاع التنفس اثناء النوم، ولكن بيبقى اندايجنوزد مش متشخص، بتجيلنا الحاله بكده. خلينا نبص تاني وتالت على هذا الفيلم. ادي الممرات الهوائيه وادي التنفس وادي قاعده اللسان بتنام. ادي يا استاذ عصام لو بصيت معايا ادي العيان اللي انا بحكي لك عليه اللي شبه النوم العازب، كل شويه عمال يتقلب يمين ويتقلب شمال لانه ما فيه ينام ويصحى. الخنقه بتجيله في الساعه تجيله اكتر من 10 مرات. في اول ما يخش في النوم العميق تحصل عنده هذه المشكله. معرض جدا للاستروكس، للسكته الدماغيه، معرض قوي لمشاكل القلب، معرض قوي لضغط الدم الغير مبرر. يقول لك انا باخد ادويه الضغط لكن الضغط ما بينزلش عشان حضرتك عندك الاوبستراكتيف سليب ابنيا ومش نايم كويس. الفورمات بتاعتها يا اما تبقى سنترال او اوبستراكتيف يعني انسدادي نتيجه الانسداد قاعده اللسان، او انها تكون سنترال حاجه مركزيه، ودي مش كتير لما بنشوفها لكن الاكثر ان هي الانسدادي. ادي الممرات الهوائيه وادي المريض بتاعنا. زي ما قلنا عضله اللسان هي اخطر عضله. اثناء النوم بيحصل ارتخاء في هذه العضله، تنزل تضيق الى ان تغلق تماما الممرات الهوائيه، واللهاه كمان بتتقفل، وبالتالي العيان اصبح ما عندوش اكسجين نقي جوه جسمه لمده تزيد عن 10 ثواني، يبقى هو كده متشخص بهذه المتلازمه الاوبستراكتيف سليب ابنيا وانقطاع التنفس اثناء النوم. ادي المنظر اللي حضراتكم لو شفتوه عند حد من قرايبكم او ازواجكم يا ريت لازم يراجع الطبيب. لما بيجي ينام كمان عايز حاجه عاليه شويه عشان يعرف ينام. الصوت الشخير عالي، النفس نفسه بيتقطع، الصبح يبقى عنده صداع شديد، يبقى عنده نشفان كمان في ريقه، الصبح يحس ان حلقه ناشف، في شغله مش قادر يركز، عمال يشرب في شاي وقهوه مش قادر يركز، مش قادر يشتغل. الميموري بروبلمز، المشاكل بتاعت الذاكره، نساي، ودايما انكزايتي، دايما قلق، وعنده ديبريشن، عنده احيانا اكتئاب واريتابيليتي، دايما قلقان. بيروح للطبيب عشان يتكلم معاه في كل المشاكل دي، بيقول له لا ده انت كده معرض ليه، حتى السكشوال ديسفانكشن، حتى الحياه الجنسيه بتاعته بتبقى مش منتظمه ومفيش عنده رغبه للكلام ده خالص. اول حاجه بنعملها ان العيان ده نوديه معمل اسمه معمل النوم، وده موجود في المستشفيات العامه على فكره، المستشفيات الجامعيه، ومش مكلف كتير. العيان بينام تقريبا من 6 ل 8 ساعات في هذا المعمل، بياخد حاجه مهدئه بسيطه جدا، وبيتحط له اجهزه عشان تقيس انقطاع التنفس تم كم مرة في الساعة، وعضلة القلب اشتغلت بقد ايه، والاكسجين التشبع بتاعه وصل لدرجة قد ايه. هذا المريض اتنصح بالسيباب او جهاز اللي هو بوزيتيف اير واي بريشر. ده جهاز بتركب للعيان وهو نايم، بيقعد بيه بقى نايم طول الليل، بينام نوم عميق لانه هو بيدفع الهواء جوه الممرات الهوائية، وهو بينام لاكس جدا. الجهاز بيحطه جنبه في الكومودينو او جنب السرير، ما بيحسش بيه خالص، لكن بيحس ان هو نايم نوم مرتاح لانه مفيش انقطاع تنفس اثناء النوم. هذا الجهاز على فكره غير مكلف بالمره، واحد الطرق العلاجيه اللي بتجيب نتيجه كويسه وناجحه مع كتير من المرضى اللي ما يقدرش يعمل عمليات. لكن في عمليات جراحيه، اليوفيلو بلاتو فارنجيا بلاستي اللي هي اليو بي بي، دي بنشتغل على قاعده اللسان، وبنشتغل على السوفت بالات او اللهاه مع
سقف الحلق. ممكن بقى وقتها نعمل كمان حاجات المانديبولار ادفانسمنت اللي احنا حكينا عنها في فيديو قبل ده. كل ده بتبقى طرق ان احنا نوصل العيان ان هو ينام نوم هادئ، نوم مستقر، ما يحصلش معاه اللي حصل. الرجيم والرياضه مهمه قوي. اذا كان يقدر يعمل دايت ويجري كل يوم ساعه ولا حاجه، ده كلام كويس قوي قوي قوي. التدخين خطر جدا، نبطل تدخين او نقلل. الادويه المنومه بلاش منها عند الناس دول. الخمور بانواعها بلاش. الاكلات الجانك فود خاصه بالليل حرص منها، لان دي بتعمل امتلاء للمعده وبتاثر على الحجاب الحاجز، فبتلاقي التنفس بتاعك برضو ما هواش بالطبيعي. بتزود طبعا قوي اختناق اثناء النوم وانقطاع التنفس اثناء النوم. المرض ده مرض مش سهل، لكن استخدام مثلا السيباب ليه او الجهاز البسيط ده يعالج ويدي نتائج كويسه قوي قوي. اللي عايز اقول كمان ان احنا مهم قوي عندنا نقلل وزننا ان شاء الله، حتى بالعمليات الجراحيه واستخدام الحميات الغذائيه، لان ده هيفرق كتير مع هذا المريض. احنا الحقيقه اتكلمنا عن الاوبستراكتيف سليب ابنيا المره اللي فاتت والمره دي. عايزين بقى نستمتع باخونا عصام عبد الحميد مطرب الاسماعيليه الاول. نسمع حاجه كده لام كلثوم. اموت انا في ام كلثوم، اعشق ام كلثوم. نقول حاجه صغيره كده. اتفضل. نقول وصفوا لي الصبر لقيته خيال وكلام في الحب، كلام في الحب يا دوب يتقال. وصفوا لي الصبر لقيته خيال وكلام في الحب، كلام في الحب يا دوب يتقال. أهرب من قلبي أروح على فين، ليالينا الحلوة في كل مكان. مليناها حب احنا الاتنين ومالينا الدنيا أمل. أهرب من قلبي أروح على فين، ليالينا الحلوة في كل مكان. مليناها حب احنا الاتنين ومالينا الدنيا أمل. أمل أمل عيني على العاشقين. حاجة كده يعني، حاجة كده حبيبي، حاجة كده. الله حاجه جميله وحاجه ممتعه الحقيقه. طبعا انت كان يعني ايه، انت قلت لي انا كنت عايز اجيب الاورج وبتاع، ولكن طبعا انت عارف ظروف البرنامج والقناه لازم يبقى فيه تصريح قبلها. تمام. ولكن لو ربنا اراد ولينا لقاء تاني هيبقى اورج بقى وايه ان شاء الله الكاست كله موجود ان شاء الله، ونمتع الساده المشاهدين بصوت عصام الجميل. استاذ سيد انا عايز برضو يعني انت ما جاوبتنيش. اتفضل. انت ليه ما تعملش اغنيه والناس تسمعها، وده يبقى يعني ايه بدل ما حضرتك الخواطر والشعر الجميل ده، يبقى حضرتك بس يعني ايه قابع في الاسماعيليه وفي اقرب الاقربين، يبقى الناس كلها تسمعه وتستمتع بيه. والله يا دكتور انا يعني كنا من سنتين كنت الله يرحمه الاستاذ سمير اسكندراني، كانت في احتفاليه لاكتوبر وكنت عامل حاجه شهيد وطن، والشهيد اكتوبر طبعا انا مش محضر لها، هي موجوده طبعا من ظروف، فانا بروح حسب وقت يعني، لان ظروف العمل الخاص بتاعتي ما فيش وقت والله. لو في وقت كنت ممكن ان انا اقدر اكتب وان انا مثلا، بس هو بيفكر بيفكر يعمل حاجه كده. هو الايام دي هو بيفكر يعني احنا قعدنا مع بعض، هو ممكن يبدا بيا انا. تمام. اصل انا عايز اقول لك حاجه. اتفضل. يعني الدكتور ابراهيم ناجي دكتور نسا، يعني هو دكتور نسا، كان يعشق بنت عندها اعتقد 16 17 سنه وجارته، وراح يدرس الطب بره. وقتها كان الطب لا يدرس في مصر، كان لسه القصر العيني ما اتعملش تمام. فكنا بندرس الطب او ندرسوا الطب في الخارج. فلما رجع بحث عنها ما لقاهاش، وكان يعني كان هذا الموضوع مؤلم قوي. فكان حتى يقال ان كل في الروشته بتاعته، كل روشته يكتب فيها بيت من ابيات الشعر. ده على الفتاه اللي هي على البنت اللي هو كان بيعشقها.
ومضت الايام وهو ما زال يكتب شعر عن هذه الجميله اللي عشقها، ولم تسمح له الظروف انه حتى يتقدم لها. وشاءت الاقدار ان هو بعد سنين ان يجي له حد يقول له الحقني يا دكتور، انا زوجتي في البيت في ولاده وانا مش قادر اوصل لمستشفى ولا اروح هنا ولا هنا. وكان وقتها الناس متحفظين جدا، فكانوا بيغطوا وجه السيده اثناء الولاده والدكتور شغال في تمام. الولاده. فلقى ان نفسها غير منتظم، يعني بمناسبه ان احنا بنتكلم في لقى ان التنفس بتاعها غير منتظم وان حالتها ابتدت تسوء اثناء الولاده. فقرر قال لهم بعد اذنكم انا عايز اشوف وشها لا تكون العيانه مزرقه ونفسها مش كويس عشان اقدر اكمل شغلي، العيانه معايا مش اسمحوا لي اكشف وشها. لما كشف وشها وجد حبيبته الله اللي من سنين بيدور عليها. بيدور عليها. ومن هنا كمل القصيده بتاعته. بعد ما خلص طلع بيبكي ان هو ما قابلهاش الا في هذه الظروف، وطبعا ما قالش لزوجها ان انا كنت اعرفها ولا قال لها ان انا فضل متحفظ على الموضوع، ولكن قال يا حبيبي كل شيء بقضاء، ما بأيدينا خلقنا تعساء، ربما تجمعنا أقدارنا ذات يوم بعدما عز اللقاء، فإذا أنكر خله وتلاقينا لقاء الغرباء ومضى كل إلى غايته لا تقل شئنا فإن الحظ شاء. القصة دي تخليد لإبراهيم ناجي. إبراهيم ناجي لما غنت أم كلثوم هذه الأغنية كان توفى من 13 سنة، يعني لم يشهد حتى ولم يسمع أغنيته بصوت أم كلثوم. عشان كده بنقول لحضرتك الأغاني تخلد الشاعر وتخلد المغني وتخلد المؤلف، فيا ريت حضرتك تتجه هذا الاتجاه. واستاذ عصام يمتعنا بقى ان شاء الله. يعني انا دخلت اهو بقول لك شعر، غني لنا بقى يا استاذ عصام من فضلك. والله يعني وهو في حاجه انا في موال بصفه. مين معايا يا فندم؟ طيب اتفضل يا استاذ عصام. احنا طبعا برنامج مدير المستشفى طبعا. في موال انا قلته هو يا رب يعجبك. هو برضو مشكله بنعالج بيها ايه بعض السلوكيات، يعني ان حد يبقى ماشي في طريق مظبوط ما يمشيش في لا للمخدرات والكلام ده كله. فهي اغنيه قديمه انا بقولها موال بتقول: كان كل املي ابقى طبيب، اوصف دوايا الجرح يطيب، الناس تشوفني تحييني، هقول الحكايه وقول يا نصيب. اول ما خدت الثانويه مجموعي كان 100%، ورحت اقدم اوراقي بقيت خلاص في الكليه. ابويا علق يومها النور وناس كتير في البيت بتزور، والكل يحضن ويهني ويقولوا بركه يا ابو الدكتور. والام رنت زغرتها في الحته تعلن فرحتها، وسط اللي جوها يهنوها تقعد وتعدل طرحتها. اول سنه عديت بنجاح، التانية عدت وانا مرتاح، التالتة ناجح خطبولي، عرفت ايه معنى الافراح. الرابعة جوني اصحاب السوق قالوا لي مالك كده مخنوق، جرب حياتنا وسهرتنا وعيش معانا وانت تروق. بدأت اسهر وياهم ما كنتش اعرف نواياهم، نسيت علامي واحلامي غرقت يابا في دنياهم. مشيت في كل طريق ممنوع، طفيت بايدي احلى شموع، الفرحة هربت من عيني سكن مكانها ألم ودموع. الاهل بدأوا يحاسبوني وبالشهادة يطالبوني، كدبت كدبة كانت بيضة الكدبة كبرت في عيوني. بشهادة طبعا وهمية اكشف واكتب ادوية، بشهادة طبعا وهمية اكشف واكتب ادوية. اتريني بكدب على روحي وقعت ولبست قضية وفي قلب محكمة الجنايات. كفاية كده كفاية كده كفاية كده يا رب يكون عجبكم. هنجسدها لك ده دكتور منتحل شخصية دكتور. هو كان ماشي في سكة وبعد كده غير الطريق بتاعه. ادي اصدقاء السوق اللي احنا بنحكي عنه. احنا هنجسدها دكتور، هنجسدها بقى حاجة للناس كلها جميلة. اتفضل. بنقول فيها نصيحة ليا وليك ونصيحة لكل الناس.
وهي حاجه بسيطه قوي، لان انا بميل للكتابه العاميه تمام. اللي هي بخاطب فيها البسيط تمام. والمثقف والوسط والعادي. فبنقول فيها نصيحه ليا وليك، نصيحه ليا وليك يا عم الصاحب والصديق، انسى الألم والجروح، الدنيا في لحظة بتروح، عمل ربنا عشان الناس بتزود همنا، ارضي اللي خلقك، سامح اللي أذاك، اعفو على اللي سرقك عشان بكرة ربك يسامحك، افرح والعب وعيش بس على دينك وبلدك ما تجيش، خليك إنسان مش جاحد، كلنا عايشين في مركب واحد، عملوا إيه اللي قبلينا، سيرتهم حلوة مالية المدينة، اسعى لرزقك ويكون حلال وسيبك من كنوز كلها شمال، الدنيا متفاتة في ثواني، عمرنا ما هنرجع نعيش تاني، أنا بفكر نفسي وبفكرك عشان لا أخسر نفسي ولا أخسرك، يلا نرضي رب العالمين، إحنا شعب مصر الطيبين. الله الله الله. استاذ عصام، الاسماعيليه في المغنى والطرب مشهوره بايه؟ طبعا اسماعيليه وخط القناه، المدن القناه السمسميه رقم واحد. اغاني السمسميه دي رقم واحد من ايام الحرب. تمام. حتى كان في فيلم العمر لحظه. ايوه. مشهد سمسميه وبيغنوا اغاني احنا ممكن بنغنيها لحد دلوقتي. طب ما عايزين نسمع السمسميه دي. السمسميه كده من غير سمسميه. احنا ممكن نقول حاجه على اسماعيليه بس. طب نقول الاسماعيليه. بنقول حاضر. ما هي برضه هي بتتقال سمسميه بس عشان مش معايا سمسميه. تمام. بنقول يا اسماعيليه يا اللي هواكي، يا اسماعيليه يا اللي هواكي، كل الناس تشهد بجمالك، الله يزيدك زينه وخضره، في المحبه يعلي مقامك، يا اسماعيليه يا اسماعيليه يا اسماعيليه يا اسماعيليه يا اسماعيليه يا اللي هواكي، بحب الجناين والشمس الأصيلة والموج والسفاين والقعدة الجميلة والضحكة في عينيكي والمية في قنالك والضحكة في عينيكي والمية في قنالك يا اسماعيلية يا اللي هواكي. الله. اسماعيليه والدهاويش. عايز برضو اسالك يا استاذ سيد، اتفضل. دايما لما اقابل حد من الاسماعيليه، طبعا يعني انا طبعا اعرف عصام من اكتر من 3-4 سنين، يعني اول ما اروح الاسماعيليه اول حد طبعا بقابله عصام، لكن انا كان ليا زيارات ايام ما كنت في الوزاره كتير قوي في الاسماعيليه، اصدقاء كتير قوي. دايما الاسماعيليه متعلقه قوي بكره القدم، ما تلاقيش اسماعيلاوي الا لما يعني ايه تقعد معاه 3-4 كلمات ويدخلك على طول في الدراويش والاسماعيلي والقصه دي. احكي لي ايه قصه يعني ايه الحب الجارف لكره القدم في الاسماعيليه؟ اسماعيليه الدراويش جوه القلب. الله. هو يعني في بلاد ممكن يكون عندها انتمائها بيبقى الفرق التانية او المحافظات التانية، اسماعيليه موضوع تاني خالص، يعني حب البلد، حب هتلاقي كل عيل صغير تمام الكوره يعني ايه فانلة صفرا يعني اسماعيلي، يعني صنبا يعني دراويش، اسماعيليه يعني جمهوريه، اسماعيليه يعني سمسميه، اسماعيليه ايوه اسماعيليه جمهوريه. ايوه. هم مسمينها الالتراس بتاع الاسماعيلي، عامل شو كده وقايل عليها جمهوريه، وعامل تقريبا عاملين اغنيه للموضوع ده. بالنسبه معلش انا اسف قطع الحديث، بالنسبه للاسماعيلي والاسماعيليه، بص يا دكتور عايز اقول لك على حاجه. لو انت داخل مدينه الاسماعيليه من نص الصحراوي، الرصيف مدهون بلون تيشيرت النادي الاسماعيلي اصفر. اسماعيليه بلد صغيره اللي بيفرحها الكوره. تمام. انت ممكن تلاقي يعني مثلا انا والدتي ست كبيره في السن، ممكن هي بتشتري حاجه من عند بتاع الخضار من الماركت من كده، هو الاسماعيلي عامل ايه يا اخويا؟ هي دي اسماعيليه. النهارده الاسماعيلي عايش في كبوه، وده اي حد بيتعرض ليها، يعني كل الناس بتدعي الاسماعيلي. الخطيب يوم الجمعه بيدعي ربنا يصلح حال البلد ويصلح الاسماعيلي، او يعني ينصر النادي الاسماعيلي. فالاسماعيلي ده الافراح. الافراح
والناس ماشيه في زفه العريس والعروسه ما بيقولوش اغاني، لا بيقولوا دراويش. دراويش. لما بيجي يعملوا الزينه بتاعت النهارده مثلا في حنه في كده، الزينه في الفرح، اصحاب الفرح اعلام الاسماعيلي. حب جارف. بالظبط. حب جارف. طيب انا عايز اسال بس يا استاذ عصام، الفرق ايه بين الغنى وبين الموال؟ وانا سمعتك في الغنى وسمعتك في الموال. إيه انت بتجيد الموال؟ انا بحب الموال. ايه بقى، ايه يعني، ايه ليه تغني ده وده، ولا ده مطلوب وده مطلوب؟ لا هو ده مطلوب وده مطلوب. آه. يعني انت بتبقى محطوط مثلا، يعني انت عندك حفله، عندك فرح، عندك مناسبه، ففي مثلا واحد يقول لك ممكن نسمع موال. يعني انا بغني بهيه بتاعت الاستاذ محمد العزبي. الله. لا خلاص بقى، غني بهي. طب اكمل. خلاص لا ما تكملش، غني وبعدين قول اللي انت عايزه. اتفضل. نقول حته صغيره ونقول موال منها صغيره. ماشي اتفضل. عفوا. اتفضل. بهية وعيون بهية، كل الحكاية عيون بهية، ويا بهية وخبريني مالهم بيك الليمين، ده عيونك يا صبية بالحزن مليانين، كل عشاق الهوى بيقولوا هي بهية، كل مجاريح الدواء ظالمين بهية بهية، ظلموا البنية يا عين، وكل الحكاية آخر الحكاية عيون بهية. فلما باجي اغني بهيه لازم بيطلب منها موال. مش شرط ان انا مثلا، مش شرط ان انا اقول موال الاستاذ محمد العزبي، لا، في حاجات تانية بتركب على نفس المقام ونفس السكه، وبتبقى يعني في مواويل قديمه جدا كل الطبقات والمستويات بيسمعوها منك. تمام. انت في فرح شعبي بيسمعوها، انت في مكان هاي كلاس بيسمعوها، انت في كل حاجه بيسمعوها. فالموال انت ممكن بيبقى فيه جاذبيه اكتر، المستمع يعني يعيش معاك اكتر. لان زي ما انا قلت، الموال كان كل امل ابو طبيب، دي قصه بسيطه كده طبعا. بس بتشد الانتباه. فالموال يعني بيوصل بسرعه، لكن الاغنيه ممكن. لكن الموال ده تاريخ تراث طبعا. ولا في حد لغايه النهارده بيقدر يالف موال؟ لا هو في مواويل بتتالف سوري يعني. أيوة. بس مش بتعيش. لكن التراث هو اللي موجود. طبعا. طب ما تغني لنا موال تراث. تراث انا عشان هو في حاجه طبعا انت انا عارف. تعبتك النهارده. انت عارف انا تعبان وجاي من السفر تعبان. لا هو في حد طبعا عميد الموال العربي والوطني، الراحل عبده الاسكندراني. ده معروف من الالف للياء وكل الناس عارفاه، وليه قصه غريبه جدا، وليه موال حلو قوي اسمه سجان الغرام. سجان الغرام. سجان الغرام. تمام. يا رب ما اطولش عليكم بس. لا طول براحتك. بيقول ياللي انت قاضي، ياللي لا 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 لا، ياللي انت قاضي وعدلك ماضي في الأحكام، حكم الزمان مر وانا صابر على الأحكام، الشكوى لله والغلابة أنا اللي طيش الشباب خد عقلي وسهاني، خالفت شور الكبير ساعة ما نداني، وطوعت مشي الشيطان ضللني وسهاني، أنا بعت اللي ما ينبعوش ولا يتعوضوش تاني، وأنا اللي اشتريتهم بعمري باعوني مجاني، رحت اشتكي للهوى همي واشجاني، حكم عليا الهوى وانا اللي بقيت انا الجاني، ودخلت سجن الغرام والجاني جاني سجاني ودخلت سجن الغرام، دخلت سجن الغرام والجاني سجان بلا قلب، خد من عمري مداني ورماني في السجن لمزر. كفايه كده. جميل يا استاذ عصام والله. كنا نتمنى نكمل النهارده بس انا عارف انا ارهقتك النهارده وجاي من السفر.
استاذ سيد، عايزين كده يعني ايه قبل بس الوقت ما يدهمنا اتفضل. نسمع حاجه كده يعني من شعر حاجه. انا عارف ان انت بتكتب، قالوا لي انت بتكتب، ممكن تبقى سايق العربيه وتروح راكن على جنبه واي ورقه تكتب فيها بيجي لك بكرتونه بكرتونه كمان. بكرتونه وانا قاعد في شغلي والله بكرتونه، يعني بورقه بيحصل. صغيره بكتب. طب قول لنا حاجه كده. يعني في حاجه عن الابنودي. انا طبعا انا من اسماعيليه، مواليد اسماعيليه، لكن الجذور الاقصر. تمام. ففي حاجه لهجه الصعيد، فكنت بحكي فيها على خال ابنودي، ارساء فيه. فكنت بتكلم بقول فيها: رحلت اليوم يا خال ابنودي. دي طبعا من الاول ماشي. يقول الناس اني شاعر، يقول الناس اني شاعر، ويقول البعض اني فنان، واقول انا لست بشاعر من الشعراء، ولكني اكتب باحاسيس من داخل انسان. استاذ سيد ثانيه واحده بس، هناخد ام احمد من شمال سيناء معانا على الهاتف ليها فتره. يا اتفضل. ست ام احمد سامعاني؟ السلام عليكم يا دكتور ست خالد. ام احمد. دكتور ام خالد. احمد من شمال سيناء، نعم دكتور اهل خالد. سيناء العظام. ام احمد دكتور خالد، انا سامعك، اتفضلي. بمسي عليك انت والضيوف الكرام اللي معاك. ربنا يخليكي، اموري. لو سمحت دكتور، انا بقالي فتره كده معايا الم شديد في الزور ونشفان في الحلق، تمام تمام. وبالليل كده اثناء النوم حتى وانا صاحي، بس من اول ما احط راسي على المخده كده في ازيز وصفير. في ودنك؟ لا، في الحلق، بحس ان في الحلق. بيطلع من القصبه الهوائيه او من الحلق او كده زي الازيز او الصفير كده. السن كام يا ام محمد؟ السن كام؟ 31 سنه. بتشخري ولا بتنامي طبيعي كويس؟ لا مش شخير، زي أيوة. الازيز كده من القصبه الهوائيه. بتحسي حاجه في القصبه الهوائيه بتضايقك؟ لما تصحي الصبح واستشار تحسي. دكتور اذن وحنجره لو سمحت دكتور. ايوه. والدكتور قال لي ان السبب اللي عامل معاك المشاكل دي ضرس العقل طالع ورا خالص ومضيق على الضروس وعلى الفك. ايوه. لازم تشيلي ضرس العقل ده. طيب. رحت استشرت دكتوره طبيبه اسنان، تمام قالت لي نفس الكلام ده، ان ضرس العقل هو اللي عامل المشاكل في الحلق والزور. تمام. فانا بستشير حضرتك يعني ان ضرس العقل ده مثلا مشاكل في نشفان الحلق والزور ده، خاصه اثناء النوم بالليل من غير نوم كمان، وانا صاحيه الظهر او كده، من اول ما احط دماغي على المخده الازيز والصفير ده على طول. طيب ما تقفليش، خليكي معانا. نعم. اللي حضرتك بتشتكي منه ده في الممرات الهوائيه. الممرات الهوائيه عندك بالليل الانف بيبقى فيه مشكله اكيد، فبتتنفسي طول الليل من بقك، وبالتالي تصحي الصبح تحسي بقك او زورك ناشف، في حاجه زي افرازات في الحلق عايزه تطلعيها مش قادره. لكن ضرس العقل بعيد قوي عن المنطقه دي. اتمنى حضرتك بس ايه، لو في شمال سيناء مستشفى العريش العام، مستشفى هايله على فكره، ويعني فيها خبراء وبيجي لها خبراء من مصر. كمان في الاسماعيليه مستشفى الاسماعيليه الجامعي فيها اصدقاء وزملاء في الانف واذن بارعين. هيتعمل حضرتك بس كشف، وممكن يبقى يعني منظار بس نبص على الحنجره، ولكن القصه اعتقد انها بعيده شويه عن موضوع الاسنان. ده انسداد في الانف وبالتالي بتنفسي من بقك. اكمل مع حضرتك يا استاذ سيد عشان الوقت بيداهمنا. اتفضل يا دكتور. من الاول نبتدي يا دكتور. اتفضل اتفضل. يقول الناس اني شاعر، ويقول البعض اني فنان، واقول انا اني انسان، فلست بشاعر من الشعراء، ولكني اكتب باحاسيس من داخل انسان، واكتب اليوم بلهجه الصعيد. فاليوم رحل لنا خال فراقه علينا شديد. رحلت اليوم يا خال ابنودي، يلي اصلك وعروقي من اصلي وجدودي، فانت من جنى ولك في ابنود مركز وعلا، وفي قلوبنا كل الهمة، وكنت ان تريد ان تكمل السيره الهلاليه بمتحف جمعته من كل البلاد العربيه. مولك موال يا خال، وحكايتك حكايه يا خال، يا ابو الشعر والموال. قالوا يا يوسف يا حجاج انت وليد في الصعيد. استاذ سيد استسمح حضرتك بس، الوقت داهمنا ودخلنا التتر النهايه. خالص الشكر لحضرتك والتقدير. اتمنى اشوفك تاني وتالت وعاشر ما نشبعش منك. وانا اسعد بيك يا دكتور استاذ عصام، شرفتني وكنت بيك. شرف لينا في برنامج مدير المستشفى. اسعد بيك يا دكتور. التقي مع حضراتكم ان شاء الله الاربعاء القادم 4 مع مدير المستشفى، وفقرات جديده وموضوعات اكثر اهميه من كل الموضوعات اللي بنجيبها، وخدمات علاجيه وجراحيه لحضراتكم ان شاء الله. انتظرونا الاربعاء القادم 4 ومدير المستشفى.